السلام عليكم إخواني، مرحبا بكم في قناة هواة وعشاق الطيور. اليوم إن شاء الله سوف نتكلم عن مشكل تضخم الكبد أو مرض الكبد. سوف أفسر ما هو تضخم الكبد وما هي أسبابه وطريقة العلاج. أيضا إخواني، بالنسبة لمشاكل الكبد عند الطيور هناك نوعان. النوع الأول هو تضخم الكبد ولديه عدة أسباب. النوع الثاني هو مرض يسمى بمرض الكبد الكبير، وهو نوع من أنواع الكوكسيديا. عفوا إخوان، إذن أولا نتكلم على تضخم الكبد. تضخم الكبد جميع أنواع الطيور يمكنها أن تصاب بهذا المشكل وعند جميع المربين، وأسبابه عديدة كما ذكرت. السبب الأول هو التغذية التي تحتوي على نسبة كبيرة من الدهون. فمثلا الحبوب التي نقدمها هي تحتوي على نسبة كبيرة من الدهون، خصوصا ما تسمى بالحبوب الزيتية والحبوب الدهنية أو الحبوب السوداء، مثل حبوب النيجر، زريعة الكتان، حبوب الكولزا وأنواع أخرى. حتى الحبوب البراقة وما يسمى بالمغربية الزوان أيضا تحتوي على نسبة من الدهون. إذن عندما نقوم باستعمال خليط من الحبوب يجب علينا أن نقوم بتحضيره بطريقة جيدة وبكميات معينة، ودائما النسبة من الحبوب البراقة تكون 60 أو 70%. إذن الدهون الموجودة في الحبوب يمكنها أن تصيب الكبد بتضخم. يعني يكون سوف أترك لكم صورة علامة الكبد منتفخة. أيضا البيض المسلوق، وكما تعلمون جميع مربين الطيور يقدمون البيض المسلوق للطيور، هو يحتوي على نسبة كبيرة من الدهون. إذن لا يجب تقديم البيض يوميا للطيور، خصوصا في فترة الإنتاج. هناك مواد أخرى يمكننا استخدامها كالخلطات. الخلطات الحبوب التي تباع، هناك خلطة تسمى الكيكي. شخصيا لا أنصحكم باستعمالها. خلطة الكيكي هي مضرة ليس فقط لكبد الطائر ولكن للطائر بصفة خاصة. خلطة الكيكي النسبة الكبيرة منها تحتوي على حبوب الكولزا، وحبوب الكولزا نسبة الدهون فيها مرتفعة أكثر من الحبوب الأخرى. أيضا هناك الفيتامينات أو المكملات الغذائية والفيتامينات التي نقدموها للطيور أيضا يمكنها أن تصيب الطائر بتضخم الكبد. يعني بقايا الفيتامينات وبقايا الأدوية التي نقدم للطيور يمكنها أن تتسبب في تضخم الكبد. وإذا كان الكبد يعني متضخم هكذا لن يقوم بعمله أو الواجب ديالو في الجسم. أما الحالة الثانية واللي هي حالة مرضية هي نوع من الكوكسيديا. غالبا الأشخاص يعني يخطئون في تشخيص هذه الحالة. نرى أن الكبد منتفخ بشكل يعني خيالي، يعني انتفاخ ضخم، وليس تضخم الكبد الذي نعرفه. انتفاخ كبير في جسم أو في كبد الطائر زائد انتفاخ في الأمعاء. هذه الحالة هذه تسمى بمرض لاكوكسيديوس اتوكسوبلازموز. هو نوع من الكوكسيديا يصيب الأمعاء عند الطائر ويصيب كبد الطائر ويمشي في دم الطائر ويصيب أيضا الجهاز التنفسي. وفي هذه الحالة هذه يجب علينا أولا علاج الكوكسيديا، يعني استعمال مضاد للكوكسيديا، وبعد ذلك نقدم منشط كبدي مثل هذا أو أي منشط كبدي آخر. في الحالة منشط كبدي سوف نستعمله مرتين 5 أيام متتالية مع تغيير يوميا الماء، ويومين راحة وإعادة تقديمه 5 أيام أخرى. أما في الحالات الأخرى العادية هي تضخم الكبد بسبب الدهون التي تحتوي عليها
الحبوب أو الأغذية التي نقدمها، زائد الأدوية التي نقدم، زائد المكملات الغذائية أو الفيتامينات التي نقدمها. فهنا مثلا يمكننا الوقاية، استعماله للوقاية مرة واحدة في الأسبوع مثلا للأشخاص الذي يقدمون يعني الحبوب الزيتية. بالنسبة بعد الفيتامينات وبعد الأدوية نقدمه مدة 5 أيام متتالية. أيضا يمكن أن نقع في مشكل مرض الكبد بسبب أمراض أخرى أصابت الطائر، يعني مثلا الطائر مصاب بأمراض أخرى وهذه الأمراض تؤثر يعني على الكبد. أيضا هنا يجب معالجة تلك الأمراض وبعدها نقوم بتقديم منشط كبدي. إخوان، أنا أستعمل أفيكول، أنتم يمكن استعمال أي منتوج آخر موجود لديكم في الأسواق أو لا عند البيطري. إذن هنا إخوان شرحت لكم ما هو تضخم الكبد بسبب أغذية وفيتامينات، وما هو تضخم الكبد أو لا مرض الكبد الكبير اللي هو مرض كوكسيدي. إن شاء الله نتمنى أن نكون قد أفدتكم، ونلتقي إن شاء الله في فيديو مقبل، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.